السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم فيديونا راح نسوي بيه همبرجر، وهاي عندنا المكونات: هذا لحم مثروم، وهنا هذا بصل وثوم، وهنا عندنا هذا صمون كهربائي، وهاي عندنا البهارات، بهارات همبرجر هاي، وفلفل اسود، وهاي بهارات لحم، وهاي كركم، وهاي كمون، وهذا زنجبيل وملح. وتعالوا يعني حبايبي. السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم فيديونا راح نسوي بيه همبرجر، وهاي عندنا لحم مثروم تقريبا كيلو، عندنا هنا بصل وراس بصل واحد وراس ثوم واحد، هذا بس كبير. وهنا عندنا، وبكيفكم اذا تريدون تكثرون ثوم خلوا. هنا عندنا صمون، هذا صمون كهربائي اثنين. وهنا عندنا هذا بهارات همبرجر هاي، وفلفل اسود، وهاي بهارات لحم، وهاي كركم، وهاي كمون، وهذا زنجبيل وملح. وتعالوا يعني حبايبي. هنا حبايبي الصمون بثبثناه هيك بدينا، وهنا هذا الثوم، برشت الثوم والبصل. هسه حبايبي خلينا اللحم. هذا الصمون بثبثناه، نخلي شوية شوية نشوف ايش قد يريد. خلي البهارات، ونعجن. نظل نخلي بالصمون شوية شوية. هسه حبايبي راح نسوي كرات. هنا حبايبي خلينا قاطع وعليه الهمبرجر، وهاي طبقة ثانية هم قاطع. بس نجيب القالب نضغطها. هنا حبايبي كملنا الكمية كلها، كبسناها. هسه نقدر نخليها بالمجمدة ونقلي من عندها يمتى ما نريد.